انت مالك معنق هذاك قالب السكر؟ وها بغيت نتبرع به وحرت، ما عرفتش واش نعطيه الكاميو اللي كاين على اليمين ولا نعطيه الكاميو اللي كاين على اليسار. حرت والله الا حرت. الله صاحبي ما تحير ما والو. شوف هادوك الناس اللي ضاربين ال gilet، هادوك هما الجمعيات اللي معترفة بهم الدولة. اما داك الكاميو الاخر بان ليا بحال شي نصاب يقدر ياخذ تبرعات ويعاود فيهم البيع، راه شوهونا صاحبي. هاكا وليدي، وهاد الحليب هذا راه جبتو من الثلاجة. هاكا وليدي، هاك راه باقي بارد. ديد لي دوك الناس تبارك الله، راه تمحنوا بزاف، وسلم لي عليهم. الله يرضي عليك ولدي. الله يخلف عليك الحاج، الله يجيك الخير. غاوا الحاج، راه مبقيناش محتاجين غير الماكلة والحليب، راه محتاجين المانط والملابس. ولا كانت عندك شي حاجة الحاج عتقنا بها. ايه يا وليدي، وعندي واحد المانطه خازنه من العام الفايت، والله الا باقا في ميكشه. انا نجيبها درك نجيبها درك. الله يخلف عليك الحاج، الله يجيك الخير. امين امين وليدي، امين امين. والله يعاون، الله يعاونكم. نتمنى الى عجبتك الحلقة دير اعجاب واشتراك في القناة مع تفعيل الجرس باش يوصلك الجديد، وزيد حتى الانستغرام ووسائل التواصل الاجتماعي كنبارطاجي فيهم بوستات غتعجبكم بزاف ومختلفة على اللي في اليوتيوب. نشوفكم في الحلقة الجاية ان شاء الله. تهلاو.